السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هزول في اللون. بونسوار ميسيو دام، رافع معكم. دونك اليوم راح ندير لكم اون فيديو اكسيبسيونيل، ستادير شو كيما يقولوا لا سوري سور لو كاطو، نعطيكم تما كاع واش كنا نهضروا مدة دي زاني ولا واش كتبنا واش هضرنا هكذا على لي زونجي هادوما وعلى لا مانيبيلاسيون كونت لالجيري بالشعب ديالها بالناس اللي داخل صحاب لي دروا دو لوم ولي زونجي فينونسي بار لا ناد بلي بروف. عطيناكم على التوانسه على الجزائريين على بوشاشي على هادو الاخر، ورينا لكم كاع الاخر بالكتاب تاع بن سعاده هكذا دكتور بروفيسور حمد بن سعاده اللي الكتاب تاعو هذاك اللي بروكلامي دو حراك ستان ليبر تبويزي فيه شاك فوا باش تفهم هكذا. يلا كاين ناس يقول لك لا ما كاش منها، وهذا بن سعاده يخدم مع الدوله ورافع يخدم مع الدوله وكاع ديالها شعبله شافق مصباح شي باكوا توفيق حكايات هكذايا كيما يلقاوش كيفاش يريبونديو هكذا. دونك يقول لك بلي سي با فري. اليوم راح نوري لكم بشهاده تاع امريكان هكذايا استراتيج بوليتيك عند في لارمي امريكان هكذا كونفيرونس يدير يكسبليكي لك كيفاش يخلقوا دوله فاشله، كيفاش يرقعوا دوله بالشعب ديالها. يقولها بفمو هكذايا الحرب تاع لا كاتريام جينيراسيون، يعني يكسبليكيها ويقولها باش تفهموا تسمى اون ديريكت صوت وصوره. تسمى هو امريكان يقول لك هكذايا بروفيسور استراتيجي ميليتار في الامريكان، يدير اون ريونيون مع لي زوفيسي كاع هكذايا امريكان ويكسبليكي لهم سي كوا لا كار هادي تاع كاتريام جينيراسيون، ستادير كيفاش نحرضوا الشعوب لي دروا دو لوم من البلدان وقدامنا ونردوا دوله فاشله، ستادير نديروا لها الشونطاج نحكموها من يد توجع. تسمى هي تمشي معنا يا نقلبوا لك البلاد بالشعب ديالك وندخلوا في دوامه كيما ليبيا كيما سوريا كيما العراق كيما مصر مقطوع مصر المربوط سيفيني كيما اليمن كيما العراق، حابين ستادير كيفاش يردوا الدوله الفاشله. حنا هادي نهضروا عليها صافي تري لونطون. الناس يقول لك انتم تخدموا مع الديارات، انتم تخدموا مع الدوله وانتم تسبوا الحراك، تسمى انتم راكو كونتر الحراك. لكن كي يوريوكم هاد الحقائق يقول لك انتم راكو كونتر الحراك، ما يحبوكمش تعرفوا الصح، باسكو هاد الناس هما يخدموا هاد لاجوندا، يعلمون او لا يعلمون، هما يخدموا في هاد لاجوندا هادو ويخدموا صافي ديال الصانيه هما يخدموا بهم. شوف نوري لكم باش نبداو لا فيديو نديرو اون روب دو لونسمون هكذا، تسمى نبداو بها باش كيما نقول لك نحلوا الموضوع بيحيى مخيوبه دارين فيديو صافي واحد اليومين ولا اسمعوا واش يقول الله يرحم والديكم وكيفاش تشوفوا كيفاش نريبوا. دوك تشوفوا كيفاش نريبوا اون ديريكت قدامكم كاع هكذا نريبوا. شوفوا مليحه. طلب اللي راهي معلقه في عنق كل النخبة الجزائرية، النخبة السياسية، النخبة الإعلامية، النخبة الحقوقية من محامين من سياسيين من إعلاميين للدفع بهذا الشعب الكريم إلى العودة إلى الحراك بأخذ كل الاحتياطات السلمية. شفنا في أوروبا مسيرات، حتى في فرنسا هناك مسيرات، هناك تجمعات. هذا لا يعني أن الكورونا ازداد في عددها وفي حجمها في المجتمع، مع يعني الأخذ بالأسباب من ناحية الاحتياطات والتباعد الاجتماعي. سوف كذلك هذه المسؤولية هذه راهي في ظهر كل جزائري وجزائرية حر. لازمنا ناخذ هذه المسؤولية، ولازم الإخوة والأخوات يكون عندهم شجاعة أنهم يعيطوا للشعب الجزائري يعاود يخرج. نعاودوا ندخلوا نرجعوا لهذه النقاط بسرعة في الأخير إن شاء الله. أول نقطة، خرج منذ أسبوعين أو ثلاثة هذا الكتاب اسمه اون ديفونس دو حراك، للدفاع على الحراك. اون ديفونس دو حراك أو كتاب ليزيديسيون هوغار، دار هوغار للتوزيع والنشر. راكم تلقاوه الإخوة والأخوات. هذا كتاب كتبوه إخوة وأخوات جزائريين حراكيين مناضلين أكاديميين أساتذة في الجامعات دكاترة عندهم مستوى ما شاء الله. لعل يعني منهم هناك يعني حتى هناك يكتبوا يعني كنا هناك يعني كاين الهواري عدي كتب في واحد
أمر كذلك. لا مش هو اللي يعرفون. هو il a été préfacé, c'était l'ouvrage collectif, il a été préfacé par l'ancien président tunisien, سيد نصرة المرزوقي. il a préfacé الكتاب. هذا الكتاب هاي الصورة تاعو الأولى، لا لحكم العسكر، دولة مدنية ماشي عسكرية. هذا الكتاب جاء ردا على الاتهامات اللي دارها المدعو بن سعادة اللي راه عايش في كندا، يتهم في الحراك ويتهم في بعض الوجوه السياسية والإعلامية للحراك أنها مندسة وأنها تعمل لصالح الخارج ولصالح مصالح خارجية. هذا الكتاب جاء ردا على هذه الاتهامات، لأنه من اختصاص بن سعادة ومن من هو على شاكلة السيد بن سعادة أنهم اهتموا خاصة في كندا، كاين مشكلة في كندا مانيش عارف شنو هي، اهتموا بمهاجمة الحراك ومهاجمة المعارضين، ولا كلمة على ما يقوم به جنرالات الفساد. كاين مشكل في كندا، كاين مخاخ، ماشي مشكل كان في كندا. رانا عايشين في الامريك دي نور، اون سي سكي سباس. قال لك هذا الكتاب كتبوه حراكيين وكتبوه الناس تاع الحراك باش يدافعوا على الحراك، لان بن سعادة هاجم الحراك. المرزوقي اونسيان بريزيدون تاع تونس العريان هذاك اللي مع القطريين وبدا اليوم يسب في الجزائر، اليوم وقف مع المروك واسرائيل ضد الجزائر. هذا هو يدير لهم لابريفاس. تكون عندكم نظره تسمع تاع الناس هذوما، ويقول لك تسمع باش نردوا على الاتهامات. والله العظيم يا الخاوه غير 300 باج ما فيها حتى رد على اتهام. ويقول لك اتهامات بلي الناس هذوما زعما اللي ريبريزونتيو الحراك، شو البوشاشي، هواري، عدي، زبيدة السول، كريم طابو، كاع هذوما ستادير اللي هضر عليهم في الكتاب وكريم طابو ما هضرش عليه، هضر ورا بلي دوكيمون بلي هذوما فينونسي بار لا نات، وريناها لكم. ورينا لكم لي دوكيمون راهم موجودين في دي فيديو، دي دوكيمون نات فينونسمون دوبي لي زاني 90 هما يفينونسيو فيهم. هكذا يقول لك هادو اتهامات، هادو سيدي وثائق ماشي اتهامات. ما قدروش يردوا على الوثائق هذوك، ما قدروا حتى بوشاشي ما قدرش يهضر. يقول لك يتهمون بلي يخدموا على اجندات ايترونجي وكذا. ستادير دوك نشوفوا شكون هو الكذاب، هذا اللي يهضر ولا احمد بن سعاده وانايا والناس اللي كيما حنا اللي يكتبوا كيما حنايا لي جورناليست ولا كذا. نوري لكم باللي هذا حب يغمض لكم عينيكم، تجيب له لي براف وهو يحب يغمض لك عينيك. شوفوا نوري لكم يا الخاوه. قال لك اتهامات، سمعتوا بدنيكم، قال لكم هذه اتهامات. دوك نعاودوا نحطوا له الاتهامات هذوما قدام كاع الجزائريين ونشوفوا اسكو ريبوندي على الاتهامات كيما يسميهم هو، ولا هادو يستعرف ويقول يا خويا خدمنا مع لي زاميريكان وكذا، وهذا ما استعرف، يقول البوشاشي يستعرف فيها السي مخيوبه هكذايا. والمشكل قال كاين مشكل في كندا. انكرويا بلي خير. تبعوا مليح دوك نوري لكم بالعقل تفهموا. شوف كاين دي كابل ويكيليكس هكذايا، سي دي كابل ويكيليكس. ورينا لكم تاع هذيك هواري عندي برناد، هذيك تاع لورغانيزاسيون تاع لي ديسباري في الجزائر، كاع شحال داو دراهم عند برناد. وريناها ما كان نعاودو نعطيكم جديد، ستادير في الكتاب تاع بن سعاده كاين كاع لي دوكيمون هذوما. ويكيليكس دي كابل ويكيليكس كيفاش كان يروح بوشاشي يدير لي رابور لومباساد امريكان في الجزائر. خلينا من برا هذيك اللي يروح لي ريونيون تاعهم كذا، من داخل الجزائر كيفاش يروح لومباساد ويدير لهم دي رابور افيك دي كابل ويكيليكس هكذا. ماشي تمسخير ولا جورنال ولا هكذايا. تبعوا لي دوك نوري لكم طريقه برك باش تفهموا هكذايا. شوف ندوروا هاد ليكرون باش ان شاء الله نخدموا طروق كيف نوري لكم. مليح باش يعني فوزالي فوار. شو ندورو هكذايا، ندورو شويه الكاميرا فوالا. الور شوفوا يا الخوا، تبعوا مليح. هذا الكابل تيوا 07 الجيرز 892 اوكي. هذا الكابل هدايا
شوفوا هنا على بوشاشي le 23 juin right lawyer مصطفى بوشاشي told political officer دي بوليتيسيان تاع لومباساد تشوفوا هذا بالصفر خلي شويه لي زونغلوفون يعرفوا يقراو لونجلي يفهموا شويه ولا تحبسوا ليماج هكذايا نروحوا نجيبوا لا تراديكسيون تاعها هكذايا le premier câble. Il est question d'une conversation qu'a eu M. Bouchachi avec les officiers politiques de l'ambassade américaine au sujet de M. Boucharfa, alors secrétaire général du ministère algérien de la Justice. Il y a le secrétaire général du ministère de la Justice à l'époque. Le 23 juin, l'avocat des droits de l'homme, Moustapha Bouchachi, a déclaré aux officiers politiques, pour l'office, que la réunion avec le secrétaire général du ministère algérien de la Justice, M. Boucharfa, avait été très productive. Il dit لهم في les rapports de la réunion يحكي لهم واش صرا معاه هادو امريكا. Le second câble هذا le premier câble. شوف نروحوا نشوفوا le second câble. Le second câble هاوليك. OK 912. OK. Il est en anglais. juin le 9 ديني قدامنا لهيك داروا ديني قدام صاب بوشاشي هاي ليك وشنو هو السكون كابل هدايا اوكي على الامبراطور امريكانا شوف هذا لو سكون كابل est un dîner organisé يقول لك en juin 2007 par l'ambassadeur des États-Unis à Alger auquel étaient conviés d'éminents avocats des droits de l'homme. Expression utilisée dans le câble, dans M. Bouchachi, pour les questions chronologiques, notant que la conférence d'Amman s'est déroulée une semaine après ce dîner. Morhad le dîner, la conférence de Amman, ils se sont concentrés sur 3 questions principales. L'indépendance judiciaire, la formation et des preuves fiables. Bouchachi a expliqué l'ambassade américaine que la grève des avocats à l'échelle nationale était une réaction à la relation symbolique négative entre les pouvoirs judiciaires et exécutifs en Algérie. Soulignant son propos, il a ajouté que les ministères de la Défense et de l'Intérieur avaient exercé une influence indue sur les juges, notamment par le biais de décrets généraux pour le traitement de certains types d'affaires. En raison de ce manque d'indépendance judiciaire, Bouchachi n'a pas soutenu l'investissement supplémentaire du gouvernement américain pour les magistrats. Il a plutôt plaidé pour que les jeunes avocats aient la possibilité de se rendre aux États-Unis et de se renseigner sur le système judiciaire américain. Tu vois, en raison de ce manque d'indépendance, Bouchachi n'a pas soutenu l'investissement supplémentaire du gouvernement américain pour les magistrats. هكذا تمتع لي جيش قالوا لا قالوا هذوك دراهم ندو بهم لي زافوكا نفورميهم في الامريكان تبعهم مليح يا الخاوه يدي لي زافوكا الجيريان يروحوا يتبعوا لو سيستيم جوديسيال امريكان شو اللي يجي لي امريكان تسمى هما اللي يفورميوهم تسمى غدوه كيولوا هادو كاع يولوا يخدموا على يد الامريكان تبعهم مليحه هذا بوشاشي اوكي Il est indéniable de constater des pratiques abjectes dans le système judiciaire algérien et les dénoncer en soit un accent salutaire et bénéfique pour le pays. Il dit أنا بنسعادة بلي وي عندك لي بروبليم في الجزائر وكذا مليح كي تدينونسيهم مليح كي تهضر عليهم c'est bénéfique pour le pays mais les rapporter et en discuter avec des diplomates étrangers sur le sol algérien ne peut pas être considéré comme un acte de haute bravoure, surtout de la part de juristes supposément chevronnés. اوكي كاين مشاكل يا با بروبليم مليح كي تدينونسيهم مليح كي تهضر عليهم بصح باش تروح دير رابور للامباساد امريكان في الجزائر هنا سي كراف هو جيست يعرف القانون شتو نقول لك لا ما كاش هادو تهم هكذا تروازيام كابل نروحو نشوفوه استنى نشوف الور هذا le troisième câble هاوليك troisième câble 1181 اوكي ها واش مكتوب هنايا امباساد دمنا لهيك في الامباساد يومن رايت اتورني فاطمه بن براهم مصطفى بوشاشي خالد بورايو عند محمد طاري وقدامنا لهيك اوكي هادو كامل شوفوا دوكاتيك
Dans le troisième, confirme le 19 juin 2007 avec le quatrième, atteste d'une rencontre entre l'ambassadeur et le président de la Ligue des droits de l'homme algérienne, M. Bouchachi, en date du 1er mars 2008. On y apprend aussi que l'ambassadeur visita le bureau de la Gda al-Naba le 15 avril 2008 et rencontra le responsable Kamal Daoud. Aucune relation avec le célèbre auteur, M. Dakdikhteba, ainsi que les activistes de la section. On peut y lire. Encore une fois, l'ambassadeur a souligné le soutien des États-Unis aux droits de l'homme et a encouragé le centre à soumettre une proposition de financement de petites subventions du programme MEPI. C'est un programme les financé au baie. Il s'agit même du programme de financement dont il a été question pour le centre Kawakibi et le NPWJ. En fait, le MEPI est une entité permanente permettant aux ambassades américaines de financer directement les activistes. Mais quel est le par là, l'ambassade, il me donne direct. Des petites sommes avec $2000, $3000 باش يفونكسيونيو. شوف الفينانسمون كل شهر هذا في الكابل هذا الكابل نيميرو 3 اوكي باش تعرفوا. الوغ شوفوا هنا تشوفوا زيد نوري لكم le câble numéro 4. هذا الكابل numéro 4. Tu vois, هاولي كيفاش راح شاف اوكي 15 juin كدا سونتر العنابة لومباسادور كدا في العنابة باش يفيزيتي لو تريك تاع الاخر. هاوليك الكابل 3 et 4 سي لو 4e كابل. اوكي On a le 4e câble. Le 3e câble confirme le 19 juin 2007, alors que le 4e atteste d'une rencontre entre l'ambassadeur et le président de la LAJ. Regarde, Bouchachi. Je vous le khawa. Ok. Le 5e traite organisation SOS Disparu, une association affiliée au collectif des familles disparues, CFDA. Tous deux financés par la NED. M. Bouchachi, en sa qualité de président de la LADDH, déclare que les protestations continues des membres des familles prouver que la charte de réconciliation ne fonctionnait pas. Les familles disparues manifestaient, la charte de Moussala Al-Watani ne mchach. شوفوا شو كيش يبيع ويعطيهم في الاخر ويروح يقول لهم وي وهكذايا ومنا شوف هاي ليك. Tu vois ها باش تعرفوا هذا لو 5e câble. هاو ليك SOS disparu. اوكي وهما اللي فينونسي بار انا وريتها لكم في لي دوكيمون تلقاهم في الكتاب تاع بن سعاده. هكذا هو بالعربيه وبالفرنسي اللي يحب يشريه في الجزائر باش يقراه. داير دونك 6e câble واش يقول لك. Alors, 6e câble étant lui consacré à la liberté de la presse en Algérie, M. Bouchachi est allé de quelques confidences aux diplomates de l'ambassade. Il dit que Bouchachi nous a dit, il nous a dit, qu'il s'attendait à ce que le gouvernement continue de resserrer son emprise sur la société jusqu'à la présidentielle d'avril 2009 et a prédit que la situation ne se relâcherait pas nécessairement une fois les élections terminées. Bouchachi a déclaré que la presse indépendante algérienne est devenue une voie fiable pour faire prendre conscience de la nécessité de s'attaquer aux innombrables problèmes des droits de l'homme en Algérie. Cependant, il a fait remarquer que la LADDH était de plus en plus préoccupée par la liberté de la presse et prévoyait de faire de cette question la pièce maîtresse du prochain rapport de la LADDH sur les droits de l'homme qui sera publié en janvier. Ok? La lecture des câbles Wikileaks rédigés par l'ambassade des États-Unis à Alger montre que Moustapha Bouchachi n'est pas un inconnu de cette représentation diplomatique. Il a eu des discussions avec les diplomates de haut rang. Il a été officiellement invité à l'ambassade. Des subventions ont été proposées à la LADDH lorsqu'il était à sa tête et ses diverses critiques sur la politique de son pays sont consignées dans des câbles acheminés au département d'État américain. سمعتوا الخوا شتو يقول لك هادو توهم هادوما كتبوا كتاب تاع 300 باجا كتبوه في 10 معاهم مرزوقي خبيث هكذايا ما جابوش ميم با بوشاشي ريبوندي على هاد ما كنت اتهامات هادوما لحدنا اليوم بوشاشي مازال ما هضرش يتخبى باسكو على بالو بلي لو كان يهضر لي غرق فهمتو كيفاش باش تعرفوا
يا جماعة الخير، باش تعرفوا شكون اللي راهو يكذب عليكم. فهمتوا؟ باش تعرفوا شكون اللي راهو يكذب عليكم ويحب يغمض لكم عينيكم وما يحبش تعرفوا الحقيقة، ويجي يعطاكي بن سعادة ويعطاكيني أنا ويقول لك في كندا كاين بروبلام. البروبلام اللي كان في كندا سيك حنا فضحناهم، جبدنا لهم كاع الخرايب ديالهم، ويقول لك بن سعادة عطاك الحراك. اسكو لومباساد امريكان هي اللي راهي تجيني في الحراك؟ اي الحراكيين نتوما، انا كنت تقولوا حنا حراكيين وكذا، اسكو تقبلوا هذا الشيء من عند بوشاشي يروح يدير لي رابور لومباساد امريكان؟ شتو؟ ويقول لك نو بورطون هذا الكتاب تاع بن سعاده وشنو هي؟ سويفي لا فلاش برك، هكا راه بوحدك بلاق تبع غير الفليشه، نقول لكم بن سعاده تبعوا غير الفليشه. هاوش انا نقول لكم حنايا البحر مهول عليهم، تلقى روحك يدير لا بلونش يرفدك الماء حتى يلحق للسلطه. هكذاك بن سعاده الكتاب ديالو وكاع لي ريشيرش اللي درنا اونصومبل. لو كان تحب دار كيما ودي المخيوبه لا وكتبوا كتابات ولا يغرقوا، هاو غرق روحو. راني وريت لكم ا بلس بي باللي بوشاشي عامل تاع لومباساد امريكان وتاع لانات وكاع هذوك اس او اس ديسبارو الراج كامل واسمو هو يعدي كامل خدامين في لانات، كامل يفينونسيو فيهم لانات باش يقلبوا الجزائر ويحبوا يدوا الحراك هما ويعطوه لي زاميريكان سور ان بلاطو.